السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي أديلا شانيل، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. وهاد لا فيديو يلقاكم بصحة جيدة يا ربي. عارفة راسي غيبت عليكم بزاف، وها أنا رجعت لكم بالجديد. كما وعدتكم جبت لكم الخبز ديال الخلاط الكهربائي. كنا ديجا قدمنا المسمن في الخلاط، واليوم جات النوبة ديال الخبز في الخلاط الكهربائي. دائما سهل وممتنع معايا ما كاينه شي حاجه صعيبه. مهم، هذا هو الخبز اللي كنت قلت لكم ديال الخلاط الكهربائي. حاولت ندير الكاميرا باش تبان لكم مزيان. ها هو كيف كيجي مفشفش من الداخل. ها انا غنفتح لكم وحده تشوفوها كيف جات. هاكي كيجي من الداخل، كيجي خاوي ومفشفش، كيجي الصراحه غزال وهشيش هاد الخبز. مهم، واخا غادي نعيا نشكروا لكم. تبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخير وتبعوا الخطوات اللي غادي ندير انايا، وغادي يصدق لكم الخبز من داك الشيء رفيع، وفيه مكونات جد بسيطه وما فيه لا دليكابنات، ما فيه حتى شي حاجه. مهم تبعوا لا فيديو وديك ساعات غتشوفوا الخبز كي غادي يجيكم. بالنسبه للطريقه ديال هاد الخبز كنحتاج هنايا نصف زلافه ديال الفينو سميده رقيقه بزاف. هنايا عندي جوج زلايف ديال الطحين الدقيق الابيض. هنايا عندي معلقه كبيره ديال سنيده سكر سنيده. هنايا عندي معلقه كبيره ديال الزيت. هنايا عندي معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز. وهنايا عندي معلقه ديال الملحه معلقه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال الملحه، مش ما تكونش مملوءه بزاف على حسب الذوق. وهنايا عندي الماء. هنايا درت في هاد الكاس زلافه كبيره ديال الماء مملوءه، وانا غادي نشوف شحال غادي يقدني على حسب كل دقيق. كاين دقيق اللي كيشرب الماء، كاين دقيق اللي ما كيشربش الماء. المهم ندوزو للطريقه ديال التحضير ديال هاد الخبز ديال العجانه. تشوفوا كي كيجي. نبداو على بركه الله. هنايا غنوضع الماء، ما غنوضعش الكميه كامله، غنحاول نوضع غير النصف. هنايا غادي نوضع زلافه ديال الدقيق وزلافه وحده غنبقى محتفظه بها جانبا. هنايا غادي نوضع نصف زلافه ديال السميده رقيقه حتى هي. صافي، وغنبقى نضيف المكونات. نضيف الزيت. بالنسبه للزيت هي تقدروا تستغنوا عليها، هي غير كتعطي واحد اللمعه وكترطب لينا الخبز. هنايا الملحه وسنيده بطبيعه الحال هي ديما كتحاول تحمر لينا الحاجه كيجي الخبز حمر وهشيش. وهنايا الخميره نخلطهم بعدا مزيان باش يضربوا ليا. عاد نسد عليهم الخلاط. صافي، دابا غادي نضربهم بالخلاط واحد المده ديال 3 دقائق. ها هي العجينه كيف كتجي بحال العجينه بحال العجين ديال البغرير، بحال اللي كنصاوبوا بغرير، وكتبان بانها مدلوكه مزيان. ضربتها قول واحد 2 دقائق هكاك بالخلاط. ها هي العجين كي كتجي، شفتوا كتجي بحال راك عجنتيها بالماكينه ديال الخبز، بالعجانه. دابا عاد غادي نضيف هاد الزلافه ديال الطحين اللي بقات ليا.
صافي ونبقى نعجن. كتجي الصراحه العجينه زوينه، كتجي هشيشه ورطبه وما كتحتاج لا تلكوها لا والو. صافي بقيت كنجمع ديك الزلافه ديال الطحين وسط الخليط حتى تجمعات ليا مزيان. هي كتلصق وباينه بحال مدلوكه كما قلت لكم في الاول مزيان، ولكن ما تخافوش من التلصاق ديالها. ها شكي كتجي، نحسلكم كامله تشوفوا كتجي بحال راها ماشي غير معجونه بزاف كاع، وهي راه غير بالخلاط. دابا هنايا غادي نعاود نجمعها. ونغطيها ببابي ونخليها ترتاح ليا واحد شويه على حسب. الا كان الصهد خليوها مهم حتى يضاعف الحجم ديالها. مهم كيبان الخبز فاش كيخمر. ولا كان البرد حاولوا تغطوها بزاف. دابا انا راه عندي ما كاينش برد الحال بزاف، غادي نكتفي غير بهذا البابي ونوضعها جانبا حتى نشوفها راها خمرات ونجي نقرصها. من بعد ما خمر لينا الخبز خليته خدا الراحه الكافيه باش ترتاح حتى تضعف وفاض ليا هنايا. دابا غنخرج منه الهواء. واخا كتشوفوا كيتملصق ما يخلعكمش. العجينه طالعه الصراحه غزاله. انا غنهبطها هنايا. خرجت منه الهواء بهذا الشكل. كما كتبان لكم العجينه رطبه بزاف. دابا غناخذ شويه ديال الزيت نديرها في يديا باش نشكلهم كريات. وهنايا بعدا نوضع شويه ديال السميده نشكلهم في الاول كريات نقرصهم. كيبان ليكم ولا تبان ليا الكاميرا؟ صافي نشكلهم كريات ونوضعهم هنايا جانبا. شكلهم كريات على حسب اللي بغيتو نتوما، يا اما يكونوا كبار يا اما صغار. شكلتهم كاملين بنفس الطريقه كويرات بحال في الاول. نخليهم هنايا يرتاحوا ليا غير واحد 3 دقائق ولا 2 دقائق. ديك الساعه عاد غادي نكمل نقرصهم. غطيتهم بهذا البابي خليتهم كما قلت واحد 3 دقائق يرتاحوا، غير 3 دقائق ولا 2 دقائق باش يجيونا ساهلين. هما خلاص راهم خامرين ومزيانين، غير فاش نكونوا نقرصوهم يسهل علينا التقرص ديالهم. ديت هنايا الصينيه فاش غادي نوضع الخبز غطيتها هنايا بالبابي ديال الفران. هنا غناخذ السميده وغناخذ الخبزه ديالي باش غادي نقرصها. بعد ما خليتها ترتاح 3 دقائق، خليتهم كاملين يرتاحوا 3 دقائق. شفتوا دابا خفاف عليا انني نقرصها، يعني سهله في التقراص، زاد طلقات اكثر من الاول. صافي غادي نهزها
نتوما تقدروا الا بغيتوا الخبزه يعني تكون كبيره تقدروا ديروها كبيره. انا درتهم غير صغار على هذا الشكل. ونمشيو الخبزه الثانيه بنفس الطريقه. صراحه هذا الخبز كيجي رائع والله القسم، كيجي بحال ديال الزنقه وما كتحتاجوش فيه بزاف ديال الوقت، وما كما عودتكم ديما الحاجه السهله كنجيبها لكم. حتى هي هنايا وهذه كما كتشوفوا درتها شويه كبيره باش تشوفوها، ما درتهاش بحال هذوك الصغار. يعني تقدروا ديروا الشكل اللي بغيتوا. ناخذ الموس وغادي نشرطهم بهذه الطريقه. هذيك الخبزه التاليه اللي درتها كبيره ما قداتنيش باش نديرها في الصينيه. غادي نخلي هاد الجوج يطيبوا بوحديتهم، عاد غادي نزيد الاخرى طيب. دابا غادي نخليهم يرتاحوا لواحد شويه حتى يخمروا مزيان. ديك الساعات غادي ندخلهم الفران نخليكم على الشكل النهائي ديال الخبيزات. ها هو البنات من بعد ما خمر ليا الخبز، كنحاول نقرب لكم كاميرا. هنايا خديت الماء باش غادي ندهنو من الفوق، واللي عنده رشاشه يقد يدير غير بالرشاشه. غندهنو غير شويه من الفوق. صافي دابا غنوضع من فوق منه السميده. وغادي ندخلو الفران هذا الشكل، غير شويه سميده من الفوق. وتقدروا تضيفوا الزنجلان، تضيفوا الزريعه ديال الخبز، تضيفوا الشوفان، تضيفوا اي حاجه بغيتوها. انا كنفضلو غير بالسميده. صافي دابا غادي ندخلو الفران يطيب وتشوفوا من بعد ما يخرج من الفران كي غادي يجي.